عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير الناس اليوتيوب. ça fait longtemps ما درتش فيديو، توحشتكم بزاف parce que حبيت نقول لكم برك راني حليت في التيك توك، روحوا هجموا عليا في التيك توك سماح psychologiste le même nom. ونهضر على في التيك توك، نهضر على الحياة en général و particulièrement au Canada، ونهضر تاني de temps en temps على الجديد، soit الهجرة soit النصائح الخاصة بكندا. اليوم راني في داري، كرهنا من التصوير، toujours ثلج وبرا، راني عاد راه الصباح، la cuisine مازال ما نوض لها. Donc ان شاء الله تكونوا بخير. راح نهضر brièvement على جديد. كنت هضرت parce que بزاف les détails، هضرت على فيزا سياحية والاجراءات الجديدة القاسية شوية اللي داروها، فيزا سياحيه، فيزا travailleur. هضرت ثاني les employeurs كيفاش زادوا لهم في ال salaire minimum وكانوا يمدوا contrat تاع 2 ans، donc راهم يمدوا contrat تاع عام les travailleurs étrangers. هضرت في les vidéos السابقين، تقدروا تروحوا تشوفوا les détails. وبالنسبة les étudiants ثاني، parce que les étudiants هما des immigrants temporaires، donc زادوا شوية صعبوا لهم parce que كاين راهم يهضروا على مليون وشي تاع مليون ونص، لما غلطنيش ربي، لما لا استغفر الله يا ربي، مليون ونص لما خانتنيش الذاكرة تاعي، باش يرجعوهم لبلادهم. Mais سمعت تاني حاجة، يعني واحد معروف consultant d'immigration قال باللي يريقلي، انا ثاني je pense هذا رايي، يريقليو للناس اللي هنايا اللي مازال ما داوش la résidence، les résidents temporaires، يريقلي لهم. je pense pas لا يعطوهم كامل يروحوا، والله اعلم، parce que الله اعلم القوانين، يعني ماناش عارفين واش راح يصير من بعد. est-ce que كاين امل باش الواحد يجي لكندا؟ oui كاين امل، ما نغلقوش كامل الامل، OK؟ كندا ما تغلقش ابوابها 100%، ما كاش منها. نعطيكم une bonne nouvelle، ناس زوج يعني confiance مقربين عطاهم فيزا سياحية 10 سنين هنا في ديسمبر، في ال mois de décembre، OK؟ donc تخيلوا القوانين خرجت باللي ما donc هنا ça dépend ربي واش كاتب لك، و ça dépend selon l'agent d'immigration شحال يعطيك، OK؟ donc ça dépend l'agent، يعطيك 10 سنين الفيزا، يعطيك 5 سنين، يعطيك l'entrée multiple ولا l'entrée unique، donc ça dépend. donc si يعني il faut tenter la chance، يعني دير، ما تقولش ما نديرش، ça y est تبدلت، هي ça y est كندا نغلقها croix rouge، non. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجه، الناس تقول كندا ماهيش تاع مستقبل، ماهيش تاع si، لا كاين بلاد واحدة اخرى احسن. انت دير ورقة وستيلو، حط كامل الاحتمالات، حط كامل البلدان اللي تقدر تروح لها. mais كان بلاد لا ما عندك حتى حاجة في البلاد، لا ما عندكش par exemple جامعي وما خدمتش، راك في بطاله، سييت كامل زهرك وما كان والو، كندا لا احسن. كندا طبعا لا تقارن ببلاد ما لقيتش فيها خدمه، ما عندكش مدخول مليح فيها، ما عندكش، bien sûr هنايا تجي. الناس راهي تهضر تاني، يقول لك ماهيش كاينه الخدمة تاني في كندا. c'est vrai راه كاين نقص في مناصب العمل، mais كاع داكشي كي تجي هنايا permis de travail، mais ça dépend هنايا، OK؟ ça dépend تجي travailleur ولا تجي résident، ولا parce que résident par exemple ماشي كيما travailleur temporaire، travailleur temporaire ماشي كيما touriste، ماشي كيما جاي واحد جاي يحوس. ودوكا نحاو هذاك القانون تاع تغير تبدل من فيزا سياحية الى فيزا عمل ولا فيزا دراسه، donc c'est pour ça صعبوا القوانين، oui. mais اذا مازال حلمك تجي لكندا ومازال حاب tenter la chance تاعك ودير يعني situation، pourquoi pas، OK؟ لا صعبت عليك اوروبا مثلا ولا تقدر، الامل اللي بقى هو ثاني كاين les programmes d'immigration Arrima ولا Entrée express. خلونا نشوفوها من ال côté positif، بالك ربي بغى يحبس هذا، parce que جمدوا برامج الهجرة باش توجد روحك vraiment très bien. لا ما كانش عندك niveau تاع la langue ولا عندك un très bon niveau تاع la langue، soit français soit l'anglais، وهكذا يطلعوا لك les points. لا ما كنتش خدام ولا ما je sais pas، donc مش عارفه تنافيغي هاك وهاك وتكون vraiment prêt، parce que parfois عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ما تحسيش كاع ربي واش راه يوجد. اذا ما كانش كندا مكتوبة لك، هذه c'est autre chose. mais vraiment لا كان l'objectif تاعك تجي لكندا، بما انها بلاد تاع l'immigration، ما نقولوش غلقت الباب 100%، كاين هذيك ال 20% اللي قعدت، هذيك ال 20% نخلو فيها امل، يعني بصيص امل، نور، معليش، مهم tenter la chance. هذا ما نقدر نقول لكم، parce que vraiment صح بدلوا القوانين، صح صعبوا القوانين، لكن يبقى الامل قائما. والدليل هادو زوج اللي نعرفهم انا يعني شخصيا عطاوهم فيزا سياحية 10 سنين. فيزا سياحية دوكا راهي presque راهي كيما l'impossible. Mais عطاوهم 10 سنين. Donc vraiment c'est bizarre، تقولوا كيفاش خرجوا قوانين دوك راهم يعطوا 10 سنين. قلت لكم ça dépend l'agent d'immigration، selon l'agent d'immigration شحال يمد هو اللي décider. و تاني ça dépend الطاقة تاعك، وتكون positif، تكون ايجابي، تكون تاكل على الله سبحانه وتعالى، تكون تدعي، تكون هادو كامل يدخلوا فيها. Donc كيما قلت لكم دعموني، راح نطلع فيديوهات plus، اي قانون جديد يخرج راح نطلعوه التفاصيل، والتيك توك تاني ندير فيديوهات قصيره. لو كنتو تحبوا الفيديوهات القصار بالخف vite vite نهضر على قوانين، على جديد، يعني واش يصرى، ونكون يعني à jour، و en parallèle نهضر على تاني la vie en général ونعطي نصائح. تهلاو في روحكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.